بارك الله فيها، وأسأل الله أن يبارك في مالها، أسأل الله أن يرزقهم من حيث لا يحتسبون. May Allah give them more than what they have. May Allah make them more richer. May Allah subhanahu wa ta'ala give them everything what they need. And for everybody here in this life, أسأل الله أن يرزقكم الكل ما تتمنوا. For everybody here in this life, even the people they don't gift but just tap in, أسأل الله أن يبارك في مالكم وفي حياتكم وفي دنياكم. اللهم آمين. اللهم أسأل الله أن يبارك في صحتكم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.